السلام، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم معايا بيتزا couverte وتجي مورقه الله الله. وغدوه ان شاء الله راني حنحط لكم العجينة تاع التوريق، يعني قسمت الفيديو هذا على اثنين. تجي بنينه بزاف وخفيفة. وقبل ما نبداو نقول لكم ما تنساوش تخلونا like، هذاك ال j'aime راهو باطل ما تخلصوش عليه، تدعمونا في الفيديو باش يطلع شوية. ونبداو وتابونيو في القناة. نبداو. هنايا كنت نحل في la pâte feuilletée تاعي او عجينه المورقه، حليتها مليح ومن بعد لويتها الحلال تاعي، كل واحد كيفاش يقول له، وبديت نفض فيها بال pinceau. لازم نحو لها كاع هذيك الفارينه الزايدة كاع يتيك اللي فيها باش ما تقعدش في السنيوه هكاك، ولا كي نطيبوها تقعد هذيك الفارينه تاعها لاصقه فيها. هنا جبت السنيوه تاعي ولا الصينية تاع الفرن وحطيتها، حاولت نساويها ونقصت لها في الاطراف باش تجي مساوية، يعني هذوك الزوائد نحيتهم وهذوك شغل لويوهم برك، ما تعجنوهمش، لويوهم يقعدوا هما تقدروا تعاودوا تحلوهم وتخدموا بهم. انا نحاول نساوي العجينة تاعي، وكنت خدمت تشكشوكه تاعي غير بصل وطماطم، زوج حبات بصل متوسطين مع زوج طماطم صغار، قليتهم بملح وفلفل كحل شوية زيت والسلام. حاجة يعني سهلة وتجي بنينه وخفيفة. تحبوا تزيدوا لها حاجة واحدة اخرى هذيك من عندكم. في الاصل هي تجي هكذا، يعني ما يجيش فيها جبن، ما يجيش فيها، تجي simple. اللي يحب يزيد لها viande hachée، اللي يحب يحدب راسو. زدت لها الطبقة الفوقانيه وجيت نقسمها. هنا راني نقسم فيها، نديرها مربعات، نحاول ندير المربعات تاعي يكونوا كاع كيف كيف. نكمل نقطعها ومن بعد نحكم صفار بيضة، زدت له شوية حليب باش ما يجيش فيه هذيك الريحة تاع البيض ويجي خفيف شوية. وندهن الوجه تاعي تاع البيتزا couverte ولا تاع العجينة تاع الورق، عجينه مورقه او pâte feuilletée، ندهنها كاع من الفوق بصفار البيض. من جهة واحدة اخرى درت plaisir لبنتي ودرت لها قلوب باش تاكل، لاخش ما تحبش البصل. نحبو يعني نحاولوا نخدعوا دراري صغار، والله غير كلاتها، يعني كلات على داك القلب، كلات البصل هذاك. وشوفوا كيفاش جات، يعني ما مجاو شابين هذوك. شوفوا كي درتها طابت من تحتها ومن بعد شعلت لها من الفوق، شوفوا كيفاش تورقت، جات ورقة على اختها. يعني العجينة اللي حضرتها تاع التوريق درتها شابه ومورقه، يعني الله يبارك، جات التوريق تاعها ورقة على ورقة. شوفوا كيفاش جات يعني ما شاء الله مع داك القلب الله الله. يعني باش نحاولوا نفرحوا الدراري ويحبوا ياكلوا. شوفوا كيفاش جات مورقه، كيفاش جات خفيفة، وهذيك التكتوكه تاعها تاني جات بنينه فيها. و يعني بيتزا couverte هذه للصيف، واحد يحير واش يديرها يعني، وتجي بنينه وسهلة وخفيفة. واحد رايح للبحر، رايح يحوس. في الاخير نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. الى وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامة.